تصريح ناري للباراغواياني بينيت برا يفضح فيه تقنية ال VAR بعد طرد عبد الرزاق حمد الله في مباراة المغرب. ولكن في البداية عطروا أفواهكم بالصلاة والسلام على رسولنا الكريم. في مفاجأة مدوية هزت الشارع الرياضي، خرج الحكم الباراغواياني بينيت برا بتصريح ناري قلب الطاولة على تقنية ال VAR. وقال بينيت برا إن ما حدث في مباراة المغرب وعمان لم يكن مجرد خطأ تحكيمي، بل فضيحة كاملة الأركان. وأضاف أن طرد النجم عبد الرزاق حمد الله جاء بقرار متعجل وغير مدعوم بأي دليل واضح. وأكد أن غرفة ال VAR تجاهلت اللقطات الحاسمة التي كان يجب عرضها على الحكم الرئيسي. وقال: العدل غاب، واللقطة لم تكن تستحق بطاقة حمراء من الأساس. وأشار إلى أن تدخل الفار كان متسرعا وموجها بطريقة تثير علامات الاستفهام. وصرح بأن حكام الفيديو لم يمنحوا الحكم الوقت الكافي لمراجعة كل الزوايا. وأضاف بحدة: ما شاهدناه اليوم يسيء لكرة القدم ويفقد الجماهير ثقتها. وكشف أن هناك ضغطا وقع على الفريق التحكيمي أثناء المراجعة، وأوضح أن القرار أثر بشكل مباشر على سير المباراة وإيقاعها. وقال إن حمد الله كان يستحق الاستمرار في الملعب لأن التدخل لم يكن عنيفا. وأكد أن مثل هذه القرارات تخلق توترا بين المنتخبات وتشوه روح المنافسة. وتابع قائلا: الفار تحول من أداة عدل إلى مصدر فوضى. وشدد على ضرورة إعادة تقييم الطاقم المسؤول عن تلك المباراة. وأضاف أن الاتحاد مطالب بفتح تحقيق عاجل في تفاصيل التواصل داخل غرفة ال VAR. وقال إن كرة القدم العربية لا تستحق أن تظلم بهذه الطريقة. وأشار إلى أن الجمهور شاهد الحقيقة في الإعادة، بينما الحكم شاهد نصف الحقيقة فقط. وصرخ خلال تصريحه: هذه ليست تقنية، هذا عبث تحكيمي. وأكد أن الاتحاد الدولي يجب أن يتدخل لإيقاف هذه الأخطاء المتكررة. وختم كلامه قائلا: لو استمر هذا العبث سنخسر متعة اللعبة. واستغرب من تكرار الأخطاء ضد المنتخبات العربية في المحافل الكبيرة. واختتم: حمد الله تعرض لظلم واضح، والعالم كله شاهد ذلك.